شاب وقع بحب وعشق زوجة أبوه الثانية، وبعد 10 سنين كانت النهاية صدمة للكل وشي ما يخطر على البال. أنا عمر الساهي وهذا برنامج قصتنا. خلوا لايك للفيديو وتعال أحكيكم. هلا يابا، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير وعافية. عيد فطر سعيد عليكم، تقبل الله طاعاتكم وكل عام وانتم بألف خير. اريد منكم اليوم تركيز وابتعاد عن الدوشة، ما اريد شيء من القصة يفوتكم، لان اللي راح يصير بهاي القصة يوقف العقل بمعنى الكلمة. واريد منكم لايك حلو واشتراك بالقناة، ما ظل شيء ونوصل ان شاء الله 400 الف مشترك على اليوتيوب، وادري بيكم ما تقصرون. واللي شاهدني على الفيسبوك والانستغرام والتيك توك، لايك حلو منك قبل لا نبلش، وبعد ما تخلص القصة تابعني واترك لي رأيك بالتعليقات. وهسه تعالوا ندخل باحداث القصة اللي تبلش ويا عائلة. هاي العائلة مكونة من ام واب وابن وحيد اسمه اسامة. الاب اللي هو ابو اسامة كان رجل من النوع اللي فكره قبلي، وكان انسان متشدد وحاد جدا. تزوج وكون عائلة وانجب ابنه اسامة، وظل عايش حياته طبيعية، يشتغل ويكون املاك لحد ما صار عمر ابنه اسامة 17 سنة. قرر ابو اسامة يتزوج، لان كان من النوع اللي يحب فكرة تعدد الزوجات، يحب يتزوج يعيد هذه الفكرة، وكان عمره بذاك الوقت 47 سنة. طبعا زوجته ام اسامة مثلها مثل اي زوجة رفضت هذا الموضوع رفض قاطع، لكن مثل ما قلت لكم بالبداية ابو اسامة رجل صاحب فكر قبلي، يعني ما يهتم اذا رفضت زوجته او ما رفضت، هو شايف هذا الشيء من حقه وحلال. وكان عذره انه هو شايف نفسه بعد شاب ويريد يتزوج زوجة ثانية ويعيش حياته. المهم قرر ابو اسامة قراره النهائي، وبدأ بشكل جدي يعمل على موضوع زواجه الثاني. بالعادة اللي مثل ابو اسامة عمره 47 سنة لما يفكر يتزوج زوجة ثانية ياخذ له بنت عمرها 30 او 35 سنة، لكن ابو اسامة تزوج بنت عمرها 18 سنة اكبر من ابن اسامة بسنة واحدة. قدر يتزوج هذه البنية بهذا العمر كون هو صاحب مال، وبهذا الوقت للأسف يا مكثر الناس اللي يدورون على صاحب المال حتى يزوجوه. المهم ام اسامة ظلت رافضة فكرة زواج ابو اسامة جملة وتفصيلا، ولما شافت زوجها قرر القرار النهائي، تركت البيت وراحت عاشت عند اخوانها. واسامة ظل عايش عند ابوه، لان ابوه عنده مبدأ انه ابنه يربى عنده، مستحيل يربى عند احد غيره. فظل اسامة عند ابوه، وامه راحت يم اخوانها. وتزوج ابوه الشابة الجميلة اللي عمرها 18 سنة اللي اسمها فرح. والغريب اللي صار بعد هذا الزواج، ابو اسامة تغير تغيير جذري، تغيرت حتى اطباعه، وراح من التشدد صار انسان اريحي وكلش مريح، وصار ياخذ بالكلام وينطي ويا زوجته، وكل هذا بسبب حبه إلها. كون فرح كانت شابة وحلوة وبعمر 18 سنة قدرت تغير أطباعه وتخليه يحبها ويتعلق بيها بجنون، فصار يتعامل وياها تعامل جدا مختلف، غيرت طبعه بالكامل، صار يتعامل وياها بشكل ممتاز حتى أفضل من ابنه. حبها بجنون وتعلق بيها، وصار ما يزعلها ولا يرفض لها اي طلب. اسامة من ناحيته شاف ابوه سوى الشيء اللي يريده وتزوج، سوى اللي براسه وهو ما بيده شيء، فرضى بالامر الواقع وصار يعيش ويا ابوه ويا زوجة ابوه فرح. وبعد فترة من وجود زوجة الأب بدأ أسامة يتأقلم ويتقبل فكرة وجودها بالبيت، وصار يلاحظ التغيير على أبوه وشلون أبوه تحول، صار إنسان ثاني. فمن هنا قرر ما يخلي عداوة بينه وبين زوجة أبوه، وصار هو وياها أصدقاء، كون هم نفس العمر ونفس الفكر ويحبون حتى نفس الأشياء. فصارت فرح زوجة أبوه جدا مقربة منه، وبينهم دائما مزح وضحك. والأيام صارت تمر والمعرفة وهذه الصداقة تقوى أكثر، إلى أن صار أسامة بالنسبة لفرح هو أنيس وحدتها بالبيت. وصارت فرح بالنسبة لأسامة إنسانة ممكن تلهيه عن غياب أمه عن البيت. وكانت فرح زوجة أبوه تخدمه وتهتم بيه وتسوي له كل الأكل اللي يحبه، يعني ما كانت مقصرة وياه أبدا. بعد فترة من هذا الموضوع أبو أسامة بدأ يلاحظ قوة الصداقة بين زوجته فرح وابنه أسامة، وكان بداخله مو حاب هذه الميانة الزايدة والمزح الزايد، لكن ما كان يريد يحكي، لأن الواقع يفرض على أسامة يعتبر هذه زوجة أبوه صديقة مو أم،
لانها شابة وبعمره، لا هي اكبر منه ولا هي بكبر امه حتى يقدر يعتبرها مثل امه وتكون علاقته بها سطحية. المهم عدت الايام وصار اسامة حتى طلعاته من البيت قليلة، صار يقضي اغلب وقته يا اما على التلفزيون يا اما على موبايله يا اما يسولف ويا زوجة ابوه فرح. وابوه كان متابع كل شيء بدقة، بس كان ما يريد يحكي، يعني ما يريد لا زوجته ولا ابنه يتحسسون منه او ينفرون منه. ظل متابع بصمت ويلاحظ كل شيء يصير بدون ما يحكي، وشوي شوي لحد ما تحول الموضوع الى شكوك بداخل قلب ابو اسامة. صار يشك بكل التصرفات ويشك انه هذه قوة العلاقة والمزح والضحك اللي بينهم ابد مو عادي. وحتى نظراتهم البعض صار يحللها ويفسرها، يحس ان كأنهم لما ينظرون البعض كأنه يسولفون بعيونهم بدون ما حد يحس بيهم. بيوم من الايام دخل ابو اسامة للبيت، شاف ابنه اسامة بالمطبخ ويا زوجته، دخل لقاه يساعدها بالطبخ ويسولفون ويضحكون. بيومها استغرب ابو اسامة من تصرف ابنه، لان ابنه سابقا ولا مرة مسويها ويا امه ومساعدها بالمطبخ. رغم هذا لحد هنا كل هذه كانت شكوك بالنسبة للاب. بعد لحد الآن ما تأكد من شيء. الأحداث الصادمة جايتكم شوي شوي. من ضمن الأمور اللي كانت تزعج أبو أسامة هو سهر زوجته الوقت متأخر، كانت دائما تسهر على التلفزيون وعلى التليفون هي وابنه أسامة، وهو كان بحكم عمله والجهد اللي يبذله فما يقدر يسهر ويروح ينام من وقت. ظل يتكرر هذا الموضوع بشكل مستمر، هو ينعس ويروح ينام وابنه وزوجته يظلون سهرانين، لحد ما كره الموضوع وقال لزوجته بعد ماكو سهر انا اخاف عليك من هذا الموضوع، انت لازم ترتاحين وتنامين، انا اخاف عليك ياثر عليك السهر او يصير عندك مضاعفات، انا يوميا من انعس وادخل الغرفة تدخلين وياي وتنامين. ومنع ابنه ايضا من السهر، منعه يعني من باب التمويه، حتى يبين الموضوع بالنسبة لهم انه هو الاب او الزوج خايف عليهم، لكن بالحقيقة هو كان خايف منهم. المهم ظل فترة على هذا الحال، كل يوم الساعة 12 ياخذ ابو اسامة زوجته فرح ويروحون ينامون، ويطلب من ابنه يروح لغرفته وينام، لحد ما بيوم من الايام صار الحدث اللي بدا يشعل الشرارة. صحى ابو اسامة بوقت متأخر من الليل، تلمس بايده السرير ماكو زوجته، التفت واذا بيها مو موجودة بداخل الغرفة. ظل ينتظرها شوي حتى يشوف اذا كانت رايحة للحمام وترجع، لكنها ما رجعت. هنا قام ابو اسامة من فراشه وطلع خارج الغرفة يدور على فرح، وبدون ما يدور ولا يدخل لأي مكان توجه مباشرة لغرفة ابن أسامة. ولما وصل أمامها شاف غرفة ابن أسامة مفتوح بابها شوي. هنا صار يتقرب شوي شوي من الغرفة ويحاول يمشي بهدوء حتى ما حد يحس عليه، لحد ما وصل باب الغرفة وفتح بسرعة وشاف زوجته فرح بداخل الغرفة. شاف زوجته واقفة يم سرير ابنه، وابنه نايم ومتغطي وهي لازمة تليفونه. صاح عليها ايش تسوين؟ هي فزت قالت لا ما اسوي شي، بس سمعت صوت تليفون اسامة يدق وهو مو صاحي، وجيت حتى بس اشوف اذا كان مسوي منبه او احد يتصل عليه بشي مهم. هنا ابو اسامة حاول قدر الامكان يتمالك نفسه حتى ما يبين عليه شي، كونه يحبها وما يريد يزعلها، وايضا ما قدر يكشف عليه شيء لحد الآن، لكن هو كان عنده شبه يقين ان الامر بأنه، وقرر ما يتركهم. لحد ما بيوم من الايام اسامة ابنه قرر يروح هو واصدقائه يسافرون مسافة يعني شوي بعيدة عن البيت، يظلون 3 ايام ويرجعون. أسامة طرح الموضوع على أبوه، وأبوه ما عارض وانطاه فلوس وحب يستغل هذه السفرة، راد بهذه السفرة ينفذ خطة من خططه حتى يتأكد من شكوكه. قدر أبو أسامة يحصل رقم واحد من أصدقاء أسامة اللي ناويين يروحون وياه للسفرة. اتصل عليه قال له شلونك ابني، أنا عمك أبو أسامة أريد أشوفك عندي موضوع وياك. الولد وافق قال له ماكو مشكلة عمي، وبالفعل راح لأبو أسامة وقال له أنا أريد منك خدمة صغيرة وراح أنطيك عليها اللي تريده. أنا أخاف على ابني كونه مراهق، ما أريد ينجرف ورا البنات وورا العلاقات بالبنات، وهاي الفترة أنا شاك بيه هو عنده علاقة ويا بنت أو عنده سوالف ويا بنت، لكن مو متأكد 100%، فأريد منك بالسفرة تراقبه تشوفه ويا منو يحكي، حتى أنا أقدر بطريقتي أبعد عن هذه العلاقة وأخلصه منها، وأنت تعرف هذا ابني الوحيد وأنا أخاف عليه وما أريد يتأذى، وإلك مني على هذا الشيء اللي راح تسويه إذا قدرت تكشف لي شيء أنطيك هدية جدا ثمينة.
بهذه الأثناء صديق أسامة شاف إنه هذا الأمر يعني بيه فعل خير والموضوع بيه هدية، وأبو أسامة رجل غني يعني الهدية تسوى. المهم قال له ماشي عمو متفقين. وبالفعل ظل صديق أسامة طول فترة السفرة يراقب أسامة، وبعد ما رجعوا من السفرة اتصل على أبو أسامة وظل يحكي له كل التفاصيل اللي يعرفها. قال له عمو هذه المرة أنا لاحظت أسامة يتصل بكثرة ودائما يكتب رسائل، بس ما قدرت أعرف بمنو بالضبط عنده علاقة، لأن سألته ولحيت عليه وما قبل يقول لي، وهذه أول مرة يضم علي هيك شي. فأنا ظليت أراقبه وأتصنت عليه لما يحكي اتصال، ما قدرت أعرف غير فقط شي واحد، عرفت إنه هذه البنت اسمها فرح. وهنا أبو أسامة رغم كان عنده شكوك مسبقة وشبه يقين، لكن الحقيقة كانت صادمة بالنسبة له، وبدأ فورا بتنفيذ الخطة الثانية حتى الأمور اللي تصير بوضوح تصير قدام عينه. راح وطلب من زوجته تلم أغراضها حتى ياخذها البيت أهلها، وفعلا أخذها البيت أهلها. وهنا كانت الكارثة. رجع أبو أسامة لبيته وفورا راح على ابن أسامة وبدأ يحقق وياه. قال له احكي لي هسه ايش عندك ويا زوجتي فرح، وإياك تكذب علي لأن أنا مراقبكم وكاشفكم، احكي لي الصراحة أنا أبوك لا تضم علي شي. هنا ظل أسامة ينكر لحد ما الأب بحيلة ذكية قدر يقنعه وقال له ترى أنا حققت ويا فرح واعترفت لي بكل شي، وأنا أخذتها البيت أهلها وراح أطلقها، لكن أنا أريد أسمع منك أنت ابني، أريد أعرف منك أنت الحقيقة وراح أنهي كل شيء حتى ينسد هذا الموضوع. هنا أسامة بدأ يشعر بالاطمئنان وبدأ يعترف الأب بكل شيء، وحكاله أنه هو على علاقة بفرح، وقال له انه هي اللي بدت بالعلاقة وانه هي اللي طلبتها منه، وحكاله كل شيء كان يصير بينهم بالتفصيل الممل. كان أسامة جدا مطمن كون ابوه راح يطلق فرح وما راح يسوي له شيء. نسى حقيقة ابوه الاولية وانه ابوه صاحب فكر قبلي وممكن بلحظة غضب ما يسيطر على تفكيره وعلى نفسه. ابو أسامة صار يسمع الاعترافات من ابنه ويسمع الخيانة ودمه يفور، وراح طلع ساطور كان ضامها وضرب ابن أسامة، وكانت الضربة على الراس أنهت حياته. بعدها لما قعد بينه وبين نفسه وحس بالكارثة اللي سواها، سوى الفعل الأسوأ. يعني بصراحة اللي سواه ما أعرف شلون أقوله لكم بأي طريقة أقوله لكم من قساوته. تخيلوا هذا الأب بعد اللي سواه بأسامة قطع قطع وخلاه بأكياس، وطلع من البيت وركب سيارته وراح أخذ هذه الأكياس وصار يوزعها بأماكن متفرقة. خوفه على نفسه خلاه أكثر جشع وأكثر قساوة. كان يتوقع أنه هو ما راح ينكشف، لكن كان أكو طرف آخر بهذه القصة مخوف أبو أسامة، واللي هو صديق أسامة اللي راقبه بالسفرة وجاب المعلومات لأبوه. هذا الوحيد اللي كان ممكن يكشف الأمر ويبلغ على أبو أسامة. فأبو أسامة بعد هذه الفعلة راح لصديق ابنه واعترف له بكل شيء وبكل شيء سواه بأسامة وشنو قال له أسامة، وطلب منه يكتم على الموضوع ما يجيب سيرة لأحد، وانطاه مبلغ عالي جدا ومغري. وبالفعل سكت صديق أسامة وما حكي شيء لأي أحد. وأبو أسامة راح وقدم بلاغ على فقدان ابنه وبدأ يلفق أشياء حتى ما ينكشف وتتحول التهمة إليه. راح وكتب رسالة وحطها بغرفة ابن أسامة على أساس هو اللي كاتبها، وكان نص الرسالة يقول أنا أسامة ابنكم، أنا مسافر لأن كرهت حياتي بعد انفصال أمي عن أبوي، أنا رايح وبعد ما أرجع. هذه الرسالة كتبها أبو أسامة وخلاها بغرفة ابنه حتى يبعد الشكوك عن نفسه، وحتى أمه لما تجي وتدور عليه تلقى هذه الرسالة والشرطة كذلك وما ينكشف أي شيء. والصادم بعد هذا الفعل أنه الأب راح ورجع فرح زوجته اللي عمرها 18 سنة اللي كان ابنه على علاقة بيها، جابها للبيت ورجعها ولا كأنه أكو شيء، لأنه لما قال الابن أنا حققت ويا زوجتي واعترفت، هذا الكلام كله كان كذب حتى بس يستدرج ابنه ويعترف. بالتالي رجع زوجته فرح للبيت وما جاب لها طاري، ظل متكتم على الموضوع حتى ما يخسرها وظل عنده، وظل على أساس مقهور ومشغول ويدور على ابنه. والسنين تعدي سنة بعد سنة، وصديق أسامة اللي يعرف بالموضوع بدأ يحس يعني مرة بتأنيب الضمير، مرة يحس بحقد على أبو أسامة واللي سواه بابنه ويحب ينتقم منه. فكان كل ما يحس بهذا الشعور الانتقام ويشتاق لصديقه ويحس بتأنيب الضمير يطلب فلوس من أبو أسامة حتى لو ما محتاج. ظل على هذا الحال إلى أن صار يطلب مبالغ جدا عالية من أبو أسامة ويطلب منه يسجل أملاك باسمه.
هنا ابو اسامة ما تحمل الموضوع، وباعتبار الموضوع عدت عليه سنين فهو كان مطمن وما حد كشف عليه شيء، فقال لصديق ابنه، قال له ما إلك دليل علي، كل شيء تريد تسوي روح سوي. ما كان يدري انه صديق ابنه كان مسجل له صوت، بكل مرة كان يسولف وياه بقضية ابنه ويطلب منه فلوس مقابل السكوت كان بيها يسجل له صوت. فراح هذا الولد وقدم التسجيلات للشرطة، وفورا ألقوا القبض على أبو أسامة، وبدأ فورا التحقيق وياه، وظل ينكر لحد ما واجهوه بالأدلة واعترف على فعلته، وظل ينطي أسباب الفعل اللي سواه. والعجيب مو هنا، العجيب انهم ألقوا القبض على أبو أسامة بعد 10 سنين من فعلته. يعني 10 سنين ساكت ومطمطم الموضوع، ما جاب طاري لأحد. 10 سنين وهو ساكت ويمثل على الناس ويمثل على زوجته، وما طلقها وخلف منها، كسب زوجته وخسر ابنه اللي خلفه من صلبه ورباه وتعب عليه لما صار عمره 18 سنة. المهم بعد هذه الامور تم الحكم على ابو اسامة ب7 سنين فقط، بعد ما حاول يقدم مبرر لفعلته انه هي كانت رد فعل وهذه ادلتي وما اعرف ايش، ولان هو غني وصاحب املاك بفلوسه جاب افضل محامي حتى يدافع عنه. يعني الحكم بالنسبة لهذا الفعل كان جدا خفيف، يعني لا موت ولا مؤبد ولا حتى 10 سنين. المهم بعدها صديق أسامة أيضا انحكم لأن كان متستر على الموضوع، وظل هذا الحكم على أبو أسامة غريب وصادم بالنسبة للكل، لأنه يستحق أكثر، ولأن هو من الأساس اللي فكر بنفسه فقط، وجاب بنت شابة بعمر ابنه وخلاها بالبيت يم ابنه. ما فكر شنو ممكن يصير لما هو رجل بهذه العمر يتزوج بنت بعدها مراهقة بعمر ابنه. كل ما في الأمر راد يعيش طيش المتأخر ويا بنت مراهقة لا تفهم عليه ولا يفهم عليها، وبالتالي دمر حياته وحياة ابنه. حتى لو كان موضوع تعدد الزوجات حلال، لكن اكو شيء بالمعقول واكو اسباب معينة تخليك تتزوج زوجة ثانية. ويا ريت الانسان اللي يخلف يراعي موضوع اولاده اللي يخلفهم قبل لا يفكر يتزوج زوجة ثانية. اتمنى تكونون تعلمتوا ولو شيء بسيط من هذه القصة ممكن يخدمكم بحياتكم، واريد منكم تدعمون هذه الحلقة باللايك وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. وهذه حساباتي الظاهرة امامكم تقدرون من خلالها تتواصلون وياي وتكتبوا لي قصصكم. اشوفكم على خير ان شاء الله بحلقة جديدة، في امان الله.